ابو عبد الله، هلا والله حياك. انت هنا؟ اي والله. ايش عنده؟ نبي نسوي لك مفتاح طال عمرك. من ذا عنده؟ عند هالطيب يسمونه مؤسسة عبد الله المهنية التجارية. اي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مو بهذا سوق الذهب كأنه؟ اللي هناك اي. ايه. وهذا وشفت اول هنا الجوهر، شفت ذا المحلات مكسرات الديلي. اول الجوهر هنا اول. اول الجوهر. وين الجوهر؟ ذا السفير الجديد. اي. الحدوده ذا. اي الحدوده اي. عرفت ذا؟ اي اللي يم عطرك ورد. ايوه. هذا وانا صغير اشتغلت فيه، نافخ الكير ذا اللي صحيح. يوم ياتي ب5 ريال. ب5. الثياب كلها سوداء كلها. وش اللي خلوك يعني؟ اول نشتغلوا بالنايب كل شيء اشتغلوا نفس ذا المحل. اي هذا المحل. ذا مال الحدوده صح؟ كل محلات جنبهم اول. لا مو محل حدوده ذا. ما ادري عاد انا نسيت بس انه اي. ايه. عند عبد الله المهند يقول. اي الله ان شاء الله يعطيه الصحه والعافيه وطولة العمر ان شاء الله. قديم قديم. صحيح. ما يمكن ثلاث محل لا ده. ما شاء الله. بس آله وبتشوف. زين. اذا الله ان شاء الله يرضى بس مع لقاء بسيط. ايه. وان شاء الله تضبط الامور ان شاء الله. طيب ان شاء الله. لازم نستاذن لازم نستاذن. هذا هو تقول. اي هذا خلاص. طيب يلا يلا امان الله امان الله حياك. هذا كذا. وهذا الحين سلمك الله. السلام عليكم حجي. عليكم السلام. صحتكم؟ شلون اموركم؟ مساعدين ان شاء الله مساعدين. مساعدين وياك. الله يعطيك العافيه. الله يحفظك. الله يحييك. عاد عرفني على اسمك حجي. حجي نعم. عرفني على اسمك. اسمي عبد الله موسى المهند. حياك الله. الله يحييك حياك. له سنين. ايه. فوق 35 سنة. كان فتيح. وفاتي. على يوم 7 الملف فوق. هذا اول محل ذا ولا كم؟ هذا اخر محل. لا كان هذا ثالث محل. اذكر هناك كان. الله يعطيك اول العافيه. هناك بعدين هنا. اشوف ذي الماكينه شلون. الله يعطيك الصحه والعافيه ان شاء الله. ان شاء الله. ويحافظك ان شاء الله. غالي حياك الله. مفتوحك ذا مفتوحك. مفتاحك ذا. اول نفس المكاين حجي ولا تختلف اول؟ والله لا تختلف يعني مطوره شوي. اول تلعوز يعني تاخذ المفتاح وقت مثلا هو. تاخذ الحين هذه يعني اسهل. بعد جابها ماكينه بروح حطها كذا وتدقها بالزر وتشتغل معها كذا. ما شاء الله بعد معك. بس يمكن سعرها غالي شوي. ها؟ غويل ذي شوي. وراح ندي حتجي 10000 الله. اوه. هي اصليه ايطاليه واصليه. الله يعطيك الصحه والعافيه. خليني بالصور. اسمح لي يا الحبيب طلعت عاد شوي على خفيف. الله يحفظك ان شاء الله بس لانه لازم نستعد. ما عندك اليومين ما عندنا ماكينه. ما عندكم ماكينه. بس ترتيب الله. ما يصير ما صار وياكم. تاريخ كامل اليوم ابو علي؟ اليوم 28 1443 27 6 2022. ما شاء الله. العربي والانجليزي. ايه ما يبي له. وليله الليله؟ ليله الثلاثاء. ايه بارك الله. سوق الديره. اي والله قديما. اسمح لنا عاد ها طلعتك ثاني. يا ابوي عادي خذ يعطيك العافيه. الله يرحم والديك ان شاء الله. عادي احطها في القناه عندي ولا ممنوع؟ ها؟ ايه عندي قناه على اليوتيوب انا. عادي؟ عادي يا حجي؟ عادي يا عم. الله يعطيك العافيه. وين مسألة ثانية؟ انت رفيج في المخ انت حشاري لك حب 5 ريال والله هذول. الله يعطيك العافيه ان شاء الله. ما باكله اكلته ولا نودي الناخل ياكلون الجماعه؟ ولا يجي واحد يا